سابقا في سويتشرز. سويتشت حتى نسيت روحي. انت جيت جديد هنا نوريك. انا ما نديرش في الدخان وحاب يدخل. أوه، دخان. مع هذيك الخلعة كاع التصويره الاولى اللي صبتها في طريقي درتها. 오빤 강남스타일. هذا شكون هذا؟ شنو يدير انا هذا؟ 옵, 옵, ايه طورت الحالة الجماعة ولا التنظيم. 옵, 옵. انت اللي خليته يدخل هذا. هيا خرجوا عليا. شكون قاوري له الفوق؟ ما تعينيش. قلت لك شكون قاوري له الفوق؟ صار بعدي عليا. على بالي بليك مخبي عليا عفسه. Ça va مومو؟ مومو وليدي السبع الراجل عنده عمره كملها بقط. اي فهميني وشني هذه مومو؟ هذه مومو شي مومو دي؟ مساء الخير وليدي. اسمع اسمع. مراد، هذيك la cuisine لازم تكون équipée من كلش. ماذا بيا نكون قدام راجلي نطيب له لقمة سخونة. غير استني دوك تروحي لفرنسا وجدي ال passeport. راسي. ماما حبيت نسقسيك علاش ما كيش تعيطي لخويا مراد؟ تليفون فارغة وليدي وخليت لي الوقت هذه. ما نقول لك حاجة، جبت لك une carte internationale. لا. باش تهضري بها حتى تشبعي. صاكي بنتي العزيزة. صح. صح بنتي. والله العظيم. ايه واش راح نقول لك؟ الو مراد وليدي، وش راك وليدي العزيز؟ وحشتك نموت عليكم. معليش وليدي روح. نعم مراد. D'accord معليش يا راجلي العزيز. وليدي العزيز وش راك؟ اليوم بجيب معاك النهار كامل وانا نهضر ياك، ما تعيط ما تسقسي عليها. دوكا انت ما تحشميش جايبتها مورايا راجلي وما نهضرش معاه. شنو؟ اختك منها، اختك منها، ما تحشمو. اسمعني نهضر مع وليدي يا ها مراد. لا لا والحس تاع التلفزيون. ماني عمري على بالك هذاك ال smartphone اللي عند امين شحال غالي سرقو. امين. نعم. منين سرقت هاد التليفون ابني؟ ماني ما سرقتوش، صرفوا لي صاحبي جليل. كذاب. وكل اسمع باباك. حرام ما تخلقينيش بزاف. ها هاكي غير تحسي فيا هاد اليامات. ماما انا كي نحبك شريت une carte internationale وجبتها لك. بصح هو بالدراهم واش يدير؟ يشري smartphone. لا لا سرق smartphone. ايه سرقتو. امين مانيش مربيتك على السرقة وليدي. انا نسرق يا ماما ما سرقتش. على بالك يسمع باباك. صار عشاك ديري هكذا ما سرق، انا سرقتو وبعدين نتفاهم معاك. تفضل انت شو غير فيا امين. روح روح الله لا يردك. سكتوا عليا خلوني نهضر في التليفون. Oui مراد راني معاك. لا لا ساره وامينه تعرفهم. روحي روحي وحشتك هذه مده ما جيتش ما طليتش عليا. شفت انيسة وحدها قلت خلاص يلزم نلقاو شي يعجبها. Mais non. Mais non. Mais non. Trop jeune. انيسة توسوست، حبت تفهم واش راهو صار. ما انا عاود سويتشي باش ما تفهم والو. كنت نحوس على بلاصة نزيد نسويتشي فيها. دخلت لل bloc 7، على بالي ما نصيب فيه حتى واحد، يقولوا عليه مسكون. بدلت ال profil بصح سمعت واحد الحس ركب لي الخلعة. قلعت نجري حتى قابلني فوتوكوبي ديالي. ابقوا معنا سويتشرز دوك يولي.